لوكس وراح نشتري بيت ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم هاي الحلقة، وهم راح اصادق بنات على مود اسوي وياهم ترندات، ولا مكان عجبني من هذني. اعتقد راح اخذ هذا المكان. حلو يا شباب، اليوم راح نلعب ماينكرافت ونشوف البناء مالتي حلو مو حلو. حلو صحيح؟ شوفوا يلا، 1 2 3. راح ابني شي حلو هسه تشوفونه.